المشاهدين، مساكم بالخير، مساء يجمعنا على المحبة، على صدق الكلمات في هذا اللقاء الجديد. ومثل ما عودناكم من خلال برنامج عالطاير، استضافة جميلة وراقية جدا للإعلامي الشاعر المتألق خالد الذبحاني. الله يحييك أخت فاطمة، حقيقة أنا سعيد جدا بهذا اللقاء الجميل. الله يخليك. وعلى قناة أجمل وفي برنامج رائع حقيقة معك، برنامج على الطاير. نورت معنا. الله ينور حياتك. يعني خليني، منو خالد؟ والله خالد الذبحاني طبعا شاعر، يمكن أنا ما أقدر أعرف نفسي يعني بشكل اني اقول حق نفسي ان انا شاعر جميل او مبدع او غيره. هذا الجمهور او المتذوقين يحكم على ذلك، لكني انا بقول لك منو خالد الذبحاني كيف نشأت. يعني انا طبعا ولدت في الفجيرة، وتحديدا دبا جارة الجبل. هذه المدينة الرائعة حقيقة التي ترفل بثوب الطبيعة والجمال والإبداع. تنوع التضاريس في دبا هذا ساعد في تكويني الشعري وتكويني الإبداعي. أنا ركبت البحر وذهبت لصيد الأسماك، وممكن أنا من خلال تعمقي في أعماق البحر أبحث عن أجوبة الأسئلة الوجودية، أبحث عن الشعر الجميل، أبحث عن اللؤلؤ المكنون. كذلك أنا تسلقت الجبال. كنت لما كنا يعني في أعمار صغيرة كنا نذهب يعني أنا ومجموعة من الأصدقاء إلى الجبال حتى يعني نرجع بالعسل، لأنه كان النحل يسوي بيوته في الجبال، ونحن نروح ونضرب هذا النحل بالحجارة، ثم نأخذ العسل ونرجع إلى البيت. أحيانا نرجع إلى البيت ملسوع من تلك النحل والوجه متورم تشوفينه. وكذلك كنا نروح السهول والوديان، يعني كنا نروح مع جماعة، كنا أنا والشباب أصدقاء، كنا نرحل وننصب الخيمة في وسط الجبال أو في وسط الوديان والسهول. كنا نستمتع حقيقة بهذه المظاهر الطبيعية الجميلة التي يعني موجودة في دبا الفجيرة. أنا تصالحت مع الشعر فتصالح معي فوهبني الإبداع. طيب إذا حبينا أو أتمنى أسمع منك آخر كتاباتك في عالم الشعر. والله أنا عندي مجموعة من القصائد، ممكن أسمعكم. أقول المساء والورد والفجر البعيد، والليالي ودها من ودها، تلعب النحلة مع الورد الشريد، حقها تفرح مع اللي شدها، الأماني كبار والرجفة تزيد، وحاضر البسمة ينازع غدها، مهرة كنا نمازحها الوعيد، لين حيد هزلها عن جدها، رأفتك يا نزعة البرد الشديد، الشفايا ما وصلنا قدها، آهتين ونظرة الشف الطريد، تلوي ذراع الشريف بحدها، اطعنيني حرفي كبد القصيد، وجرحي الحروف وجدها، رتليني في صباح الشوق عيد، واحثي الذكرى بوجه معدها، السنابل تهزم الريح العنيد، والنوارس صيدها من كدها، يا فتوني لك زهور القلب بيد، اقطفي زهرة وبوسي خدها. وسلمتي. صاحب الدنس. الله. شو علاقتك بالزهور؟ الزهور قليل وتلقى شاعر يعني يتأثر بالطبيعة، حبه للزهور والورد. طبعا الطبيعة لها دور كبير. أنا أستمد قوتي حقيقة من الطبيعة، أستمد إبداعي من الطبيعة. الزهور في الدنيا ضرورية أنا أراها، يعني خاصة في للمحبين، للشعراء، للمبدعين.
الزهر يعني أشياء كثيرة حقيقة بألوانه المتنوعة. أنا أرى النساء كالزهور كذلك يعني في الحياة، فعندي يعني مقارنة بين الزهور وبين النساء، فأرى النساء كالزهور والزهور كالنساء. بين المرأة. بس لو كانت يعني في هذا اللقاء مثلا مرأة شاعرة تتحداك بكل عدوانية